ممكن تصير ظروف هنا وهنا، ممكن اكو بيكم ما يحصلون بطايق، لكن ان شاء الله بالمستقبل نحاول نوفر لكم. انا الان تكلمت مع الاخوان، ان شاء الله اكثر مبارياتنا بالمستقبل بعد كاس العالم راح نجيب الولد اكثريتهم يكون لعباتها باوروبا حتى نطور. يا الله، يا الله. مواكبة وياهم. رحم الله والديك. ان شاء الله عندنا خطط ان شاء الله. بس نتمنى استعباط رب العالمين انه نخدم المنتخب ونطور من المنتخب حتى يفرحكم كل المحافظ. ان شاء الله. العلي احنا راح نقدمه إن شاء الله ما واحنا اهل اوروبا. وياكم. شوف هذول اهل اوروبا، شوفهم اللي ضارب 3000 متر واللي ضارب 2000 متر واللي جاب، وين ما يروح؟ ليش؟ هذا علاقته بالدم يبقى زين، يعني كلنا ما نقصر، كلها على الراس كابتن. اكيد انتم معروفين. والنعم منكم. محل زايد على وطنيتكم، ونعرف حبكم للمنتخب وللبلد، وان شاء الله احنا ايضا ننتظركم بعد كاس العالم. ان شاء الله، ان شاء الله. ان شاء الله هم مو سهلة. جاهزين، جاهزين، جاهزين جاهزين، لكن ايضا احنا عندنا، لا تنسون، عندنا بطوله الخليج راح تصير بالسعوديه، وعندنا كاس اسيا بالسعوديه، ان شاء الله نقدم نتائج جيدة فيها، وان شاء الله احنا من هذه اللحظة احنا راح نحضر كاس العالم ان شاء الله.